كل واحد يعرف مقامه ومنزلته ودرجته. بل الإنسان على نفسه بصيرة، سوى روحه مؤمن، سوى روحه متدين، هو يدري بروحه. الله مخلي له بلوجكتر من هذا القلوب القوي حاطه على قلبه، خاف يقول له والله ما ادري والحسين والعباس انا ما كنت ادري هاي حرام. 100 واحد يجي يقول له حرام حرام، يشغل له MP3 بداخله، حرام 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 حرام، ينغص عليه حتى معصيته، حتى شنو؟ حتى لا يقول والله ما ادري يوم القيامة، والله انا ما ادري. ماكو ما تدري، 100 واحد قال لك هاي حرام. وشوف يعكر مزاجك احيانا الله سبحانه وتعالى، يعكر مزاجك. اذا مؤمن يخرب عليك شغل، الانسان اذا مؤمن الله يعرقل هواي سوالف بطريقة ما يدري. متدين خوش ولد، غرته الدنيا، غرته نفسه، طب الحرام ما يلتذ، سبحان الله تخرب، يحط له رب العالمين 100 طريقه، عرقله بطريقة ما يسويها له.